إلهنا ثبتنا على التقى وجملنا بالخضوع لكلماتك العلى وأشغل ألسنتنا بذكرك بين الورى واذكرنا بفضلك في الملأ الأعلى إلهنا ما عبدناك حق عبادتك وما شكرناك حق شكرك وما قدرناك حق قدرك وما عندنا من صالح الأعمال نتقرب به إليك إلا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ونبيك ويقيننا بأنه لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا يصرف الوباء والبلاء إلا أنت ولا يعبد بحق إلا أنت إلهنا ببابك سائلون وبنوالك معترفون وللقائك متشوقون ولرحمتك راجون وعلى ذنوبنا شاكون إلهنا إلهنا اللهم ما كان من حق لك فاغفره لنا فاغفره لنا وما كان من حق لغيرك فتحمله عنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا لك خاشعين ولنبيك متبعين وللناس متواضعين واحشرنا مع الفقراء والمساكين وقنا شر الجبابرة المتكبرين وطهر قلوبنا من الأنانية وألسنتنا من التفاخر وأعمالنا من الرياء اللهم إنا نسألك الإخلاص ومن النار بالخلاص ومن النار بالخلاص أسعدنا بتقواك واجعل عملنا في رضاك واجعلنا نخشاك كأننا نراك اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار اللهم إنا نعوذ بك من شر من يمشي على بطنه ومن شر من يمشي على رجلين ومن شر من يمشي على أربع ومن شر ما يرى ومن شر ما لا يرى ونعوذ بك من الشر كله اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وعضال الداء وعضال الداء وفقد الدواء ومن خيبة الرجاء اللهم اغفر لنا ما مضى من سيئاتنا وأصلح ما بقي من أعمارنا وكلنا على الشيطان ناصرا وكلنا على الشيطان ناصرا
اللهم إنا نعوذ بك من الغلا والوباء والبلاء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم يا حفيظا على كل شيء احفظنا من بين أيدينا، احفظنا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ألبسنا العافية، اللهم ألبسنا العافية، اللهم زيننا بالعافية، اللهم أكرمنا بالعافية حتى نهنأ بالمعيشة، واختم لنا بالمغفرة حتى لا تضرنا الذنوب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا كل هول دون الجنة، اللهم اكفنا كل هول دون الجنة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسلك بنا سبيل الأبرار، واجعلنا من المصطفين الأخيار، وامنن علينا بالعفو والعافية والعتق من النيران. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اعف عنا يا الله، تجاوز عنا يا الله، اشفنا يا الله، اصرف البلاء والوباء عنا يا الله، وغوثا اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اللهم أحل علينا رضوانك فلا تسخط علينا أبدا. اللهم لا أفقر منا ولا أضعف منا ولا أذنب منا ولا أحقر منا ولا أقل منا ولا أعظم منك ولا أكرم منك ولا أجود منك. اللهم عاملنا بفضلك وامتنانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.